10 أحبال طول كل واحد 140 سنتي، وهنحتاج حبلين طول كل واحد 40 سنتي. هنجيب سنتر الحبل ونعديه من تحت البار ونعدي منه الطرفين بالشكل ده. الطريقة بالتفصيل، الرابط موجود في صندوق الوصف. هنجيب الحبل 40 سنتي وهنربطه بعقدة بسيطة على البار من الناحيتين. هنستخدمه كحبل اتجاه. هنعمل صف من العقدة المزدوجة، الحبل فوق حبل الاتجاه وداخل اللوب المتكون، وهنشد. هنكرره مرة تانية على نفس الحبل، كل عقدة بتتعمل مرتين. هنكمل الصف كامل بالمنظر ده. هنفك الحبل 40 سنتي من على البار وهنربطه بعقدة بسيطة من الناحيتين. هنعمل صف كامل من العقدة المربعة، يعني هنعمل 5 عقد مربعة. العقدة المربعة بيمسك الأربع أحبال، بنجيب الحبل اليمين نحطه فوق الحبلين اللي في النص ونعمل لوب. هنجيب الحبل الشمال هنحطه فوق الحبل اليمين تحت الحبلين اللي في النص جوه اللوب المتكون ونشد الطرفين. هنكرر نفس الكلام على الناحية التانية. العقدة المربعة بالتفصيل الرابط موجود في صندوق الوصف.
هنطلع أول حبلين بره من كل جانب، وهنعمل صف من العقدة المربعة هيكون عبارة عن 4 عقدة مربعة، يعني بين كل عقدتين من الصف الأول هنعمل واحدة في الصف الجديد. هنرجع ننزل الحبلين اللي طلعناهم تاني ونحط الحبال كاملة ونعمل صف كامل من ال5 عقد مربعة. هنمشي بنفس النظام، مرة هنعمل 5 عقد والصف اللي تحتيه هنطلع حبلين من الطرفين ونعمل 4 عقد لحد ما نكمل 10 صفوف.
هنجيب الحبل التاني اللي هو 40 سنتي، هنلزقه على جنب من الجوانب ونستخدمه كحبل اتجاه، وهنعمل صف من العقدة المزدوجة زي ما عملناها فوق بالظبط. هنربط الحبل 40 سنتي من الناحيتين بعقدة بسيطة. هنبتدي نقص الزوايد بالطول المناسب، وهنفك الكوستر من على البار ونقص برضو الأطراف بالطول المناسب. هنفك الخيط من بعضه بالمنظر ده لإعطاء شكل جمالي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش سبسكرايب لايك شير ونفعل الجرس. اشوفكم في الفيديو الجاي.